شبيبة، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Alors la vidéo هذه c'est une vidéo hors série، ماشي داخله في la série تاع قرايه تاع pilotage، mais حسيت بلي لازم نديرها parce que باش نصحح واحد المعلومات غالطين ونوضحوهم encore plus. داروا في انستغرام البارح ليلو البارح. المعلومات هذو publiاتهم واحد الانسانة مشهورة في انستغرام، donc على بالي بلي تقيس pas mal de gens. حبيت juste نوضحو نصحو بعض المعلومات هذوما و même temps نوضح باللي ما عندي حتى مشكل مع الانسانة هذه ولا مع l'école اللي تخدم معاها، aucun problème. Juste حبيت نصحح المعلومات. كيما على بالكم، حكاية تاعي مع pilotage بدات بمعلومات غالطين اللي ضيعوا لي بزاف وقت، و donc créيت le compte هذا باش نمد معلومات صحاح و même temps نصحو معلومات غالطين اللي malheureusement كاينين بزاف. Donc le but تاع la vidéo هذه ماشي ال buzz ولا نطلع le nombre تاع les abonnés، mais juste باش نصحح les informations هادو. Alors نبداو. Amour que j'aime trop. Donc راح نجوزو aux choses sérieuses. Donc parce que j'ai toujours beaucoup de questions على l'école تاع l'aviation. Donc je vous explique que c'est la meilleure école d'aviation في الجزائر. Non, c'est pas la meilleure école de pilotage في الجزائر، وما على باليش كيفاش حتى سميتوها meilleure école de pilotage في الجزائر، parce que ما كاش حاجة اسمها meilleure école de pilotage في الجزائر، وما كاش حاجة اسمها meilleure école de pilotage في le monde. كاين حاجة اسمها l'école est-ce que توالمك ولا لا لا. تسمى ما نقدروش زعما نقولوا على une école de pilotage c'est la meilleure école في الجزائر ولا في كاش بلاد واحدة اخرى ولا n'importe où. تسمى ما كاش une meilleure école de pilotage. بصح كيفاش حتى زعما قلتو بلي هذه la meilleure école de pilotage؟ ماشي انا اللي نقولها، ماشي l'école اللي تقولها، تروحوا تشوفوا sur Google. اذا قصدك على les avis تاع جوجل، على التقييمات تاع جوجل اللي يخلوهم الناس، ضربت فيهم طلات على l'école هذه، كاينه 7 تقييم واحد، تسمى avis واحد للسيد كاتب فيه، كاتب meilleure école aéronautique en Algérie. ما على باليش علاش كتب هكا، mais ما طاش زعما شو ما مد والو information في l'avis تاعو، تما نقدروا ما نحسبوهش، parce que un avis يقول للسيد علاش عجباتو l'école ولا علاش ما عجباتوش ولا عفسه هكا. Les avis الاخرين la plupart، bon ماشي la plupart، كامل دايرين 5 étoiles، ماشي زعما كاتبين l'avis تاعهم هكايا، و كاين منهم اللي عندهم un seul avis في جوجل. واش معناتها؟ معناتها le compte هذاك دار un seul avis، دار تقييم واحد وداروا l'école هذيك. تما ماشي compte زعما اللي الناس تخدم به ولا داير تقييمات بزاف les restaurants، ولا داير compte تقييم واحد l'école هذيك. Donc généralement les avis هذوما اللي فيهم تقييم واحد مقيمين حفسه واحدة برك ما نخدموش بهم، voilà. ومنهم ثاني les comptes، كاين ال compte les mêmes noms مع l'école تاع l'école تاع pilotage هذه، تما ما نحسبوش هذاك. Donc les avis ils ne sont pas crédibles باش زعما نقولوا est-ce que l'école مليحة ولا لا. حاجة واحدة اخرى، l'école هذه normalement تcréات en 2018، donc c'est une école شغل جديده. Par exemple زعما كان نهضروا على القدم، نهضروا على Aurès Aviation اللي تcréات في 2000 تاع باتنا، نهضروا على Sky Training Aviation تcréات في 2015، نهضروا على ATS Air Training School اللي عندهم في حاسي مسعود ودوكا normalement في شراقة ثانيك. Bon مانيش عارف وقتاش تcréات ATS. المهم هذوما كيما نقدروا نقولوا les écoles قدم تاع الجزائر اللي مازالوا en activité. Donc l'école هذه جديده، je vois pas كيفاش qualifiيتوها meilleure école في الجزائر. Et vous allez voir qu'elle est vraiment bien classée parmi les écoles internationales au monde. ما كاش حاجة اسمها classement تاع les écoles à travers le monde ولا عفسه هكا. Par exemple اللي شافوا la vidéo تاعي تاع كيفاش نحوسوا على école، حطيت لكم واحد ال site اسمه bestaviation.net اللي يregrouper la plupart تاع les écoles du monde، وكيما شفتوا في la vidéo ما كاش les écoles تاع الجزائر، parce que tout simplement les écoles تاع الجزائر ماهمش réputées في الخارج، ما عندناش ناس يجيو يقراو هنا. Donc ما نقدروش نقولوا بلي une école algérienne elle est classée parmi les meilleures écoles في le monde. Mais c'est pas vrai، ما نكذبوش على رواحنا. Les meilleures écoles في le monde كاينين في امريكان، في كندا، في l'Afrique du Sud، في l'Europe. هذوما les écoles réputées في le monde. ونعاودها، ما كاش une école، ما كاش la meilleure école du monde، non ما كاش. كاين école تساعدك ولا ما تساعدكش، voilà. اليوم راح نهضر لكم على ATPL، يعني pilote de ligne. خاوة، ATPL اللي ما على بالوش معناتها يروح يشوف la vidéo تاعي numéro 3، راني m'expliquer فيها وشنو هو l'ATPL. Que c'est cher، يعني c'est vrai que c'est un peu cher، mais grâce à moi، grâce à votre maman d'amour، عندكم راح تقدروا تخلصوا en tranches، و l'ATPL vous pouvez payer على 5 tranches. Alors هذه تاع تخلص par tranche، يعني c'est pas une faveur، ماشي مزيه ولا، parce que كامل les écoles de pilotage au monde، ils proposent le mode de paiement هذا تاع شغل par tranche، d'accord؟ كاين des écoles اللي ils proposent de payer par des tranches mensuelles، تخلصوا اقساط شهريه. كاين اللي على خمسة، ستة، سبعة ولا ثمانية اقساط، ça dépend le contrat اللي سينيها l'élève pilote مع l'école de pilotage هذيك. J'étais avec le responsable de l'école في التليفون، قال لي باللي راح يفتحوا les compagnies aériennes privées. Alors هذه تاع يفتحوا شركه طيران خاصه في الجزائر، ويسمعنا بها، parce que اللي ما على بالوش، من الاول l'activité commerciale هذه كانت ممنوعه في الجزائر. زعما ماشي اي واحد يقدر يجي، حتى واحد ما يقدر يجي يحل شغل شركه تاع طيران تاع نقل المسافرين ولا هكا ينقلهم facilement. Donc كيما نقدروا دوكا نقولوا سهلوا فيها، و à ce qu'il paraît راح يحلوا شركات طيران خاصه في الجزائر. سؤال اللي شغل مازال ما عندناش اجابه تاعو: شحال من شركه راح تفتح؟ وشنو هما الشروط اللي حتحطهم هذه الشركات باش يخدموا ناس؟ Parce que كاين شروط باش نخدموا des pilotes، ماشي غير هكاك برك. Donc, il y aura beaucoup de compagnies aériennes privées اللي راح يفتحوا. Donc, les pilotes, si vous êtes des pilotes, allez-y faire هاد la formation. Parce بصح اللي راهو pilote علاش يروح يدير la formation هذه؟ تسمى اللي راهو pilote، c'est bon، il est déjà pilote، يروح يحوس على خدمه، مابقاش يدير في la formation هذه. يفتحوا dans pas longtemps les compagnies aériennes et vous aurez besoin de votre diplôme. Vous aurez Non، ماشي ديبلوم، رخصه طيران، licence de pilotage، ماشي ديبلوم. راني داير publication في compte تاعي sur le point هذا. Je vous explique que le diplôme est reconnu sur l'échelle internationale. Oui، رخصة معترف بها عالميا، رخصة تاع الجزائر معترف بها عالميا. راني داير فيديو على le point. En gros, tu as le diplôme ici à Alger، تقدر تخدم به en France، تقدر Alors هنا لا، non، Air France باش يخدم فيها واحد لازم تكون عنده une licence EASA، une licence européenne، ماشي ب la licence اللي يجيبها من الجزائر ICAO ويقدر يخدم في Air France ولا en Europe كامل. باش يخدم في Air France لازم يدير la reconversion تاع la licence تاعو. في الحاله هذه من ICAO ل EASA لازم يعاود les 14 modules تاع l'ATPL théorique. تسمى de préférence يروح يقرا en Europe directement اذا حاب يخدم في Air France ولا en Europe. Mais كاين point واحد اخر: باش يخدم الواحد en tant que pilote de ligne en Europe لازم له la nationalité européenne، d'accord؟ زعما اذا ما كانش عنده la nationalité européenne ما يقدرش يخدم en tant que pilote de ligne في l'Europe، donc voilà. تخدم به في Air Qatar. Qatar Airways، Qatar Airways. Il est assuré. Oui, le poste il est assuré. Ah, Mais là, ça devient par contre intéressant. لا، c'est intéressant. C'est pour ça نقول لهم bah oui، c'est un bon investissement. علاش tu crois que je suis là à me casser la tête pour rien؟ ما كان حتى مدرسة تضمن لك الخدمة في العالم، ما كان حتى مدرسة تضمن لك الخدمة، à part إذا نهار تسيني معاهم ال contrat تاع la formation باللي حتقرا عندهم تكون كاينة la clause هذيك، يكون كاين شرط تاع راح يخدموك مور اللي تكمل القراية، ولازم كامل شروط تكون مكتوبة: شحال يخدموك، واش يخدموك، المدة اللي يخدموك فيها، وشحال يخلصوك et tout. Mais 99% من المدارس في العالم ما يديروش هاد العفسة هذه. Bon، كانوا كاينين يديروا واحد الوقت يعيطوا لها fly for free، تقرا تكمل la formation تاعك، après هما يديوك عند compagnie هكايا تخدم باطل باش تلم les heures de vol، تلم une expérience باش من بعد تصيب خدمه facile. بصح هذه تاع مدرسه تضمن لك خدمه ما كاش منها. الانسان اللي حاب يضمن الخدمه ب 99%، ماشي 100%، ما كاش كاع هذه خدمه تاع 100%، واش يدير؟ يتفورما مع concours تاع زعما نقولوا Air Algérie، حنايا les Algériens، يشارك في المسابقه تاع تكوين طيارين، راني داير عليها فيديو. واذا نجح في المسابقه هذه وتكون عنده كما نقولوا 99% de chances يعاود يولي يخدم عند Air Algérie، parce que la dernière fois اللي داروها، sur 200 candidats، sur 200 pilotes، ما خدموهمش كامل. Normalement للان مازال ما خدموهمش كامل، ما باش واش صرا. المهم c'est la seule façon اللي واحد يقدر كيما نقولوا شبه يضمن الخدمه تاعو، sinon ما كاش école تضمن لك الخدمه. Voilà, je viens d'avoir l'école au téléphone et أنا, apparemment, j'ai mal compris. Voilà, j'ai mal compris. C'est pas l'école qui vous assure le poste ou le job, mais في هاد les jours راح يفتحوا les compagnies aériennes privées. اه OK, d'accord, كنت تهضروا على الخدمه على les compagnies اللي راح يحلوا هاد الايامات. بصح les compagnies هادو اللي راح يحلوا هاد الايامات راح يسحقوا des pilotes هاد الايامات، مش راح يسحقوا des pilotes على 2 ans, parce que الواحد اللي يبدا يقرا اليوم en général لازم له من عام ونص حتى العامين باش يكمل la formation تاعو. تما les compagnies هادو يكونوا déjà خدموا ناس وخلاص. Avez plus de chances de trouver un poste. En gros, dès que vous finissez votre formation, qui sera la meilleure formation, nickel et superbe, et vous deviendrez le meilleur pilote du monde, vous allez ديروا un concours et بهذاك ال concours تدخلوا تخدموا. Alors ال concours يديروه الناس اللي حابين يقراو باطل. ال concours يديروه الناس اللي حابين يتفورماو باطل مع Air Algérie ولا مع une compagnie aérienne, d'accord? بصح اللي يقرا بدراهمو ويتخرج واللي عنده ATPL ما يديرش concours، يدير test d'admission عند une compagnie باش يخدموه. يدير امتحان قبول ماشي concours. لا علاقه بين concours هذاك تاع Air Algérie وامتحان قبول. وباش يخدموا، باش الشركه تخدم واحد pilote عندها شروط اللي منها ساعات طيران اللي يكونوا عنده. ماشي زعما يتخرج ب 200 heures يروح يخدم direct، لا يصيب خدمه direct facilement، لا لا. Généralement يدومونديو expérience، دومونديو ساعات طيران. كاين يدومونديو 800، كاين يدومونديو 500، la plupart يدومونديو 1500. Donc ماشي سهله باش زعما يتخرج واحد directement يروح يصيب خدمه, d'accord? والناس اللي راهي حابه تقرا لازم تعرفوا باللي كورونا اثرت سلبيا بزاف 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 على قطاع الطيران. بزاف شركات حبسوا les pilotes من الخدمه، كيما Turkish Airlines، كيما Air France، كيما Kuwait Air، كيما شكون تانيك، امارات، dernièrement Royal Air Maroc تاع المروك حبسوا بزاف des pilotes. Donc هذوك les pilotes راح يوليو يحوسوا على خدمه دوكا، وفي le marché travail راح يتلاقاو بالناس اللي هذاك وين تخرجت، اللي كيما انا وانتوما. Donc راح يكون عندهم avantage في الخدمه علينا حنايا. Donc هاد le point ما لازمش الواحد ينيجليجيه، لازم واحد يحسب له مليح. Les gars اللي يحط de l'argent de côté pour باش يدير زعما avenir ولا يدير عفسه ولا ماشي غير الجياحه، ماشي غير تبهلي تاني في Insta. Je sais pas, c'est vrai que la plupart du temps راني هنايا, ouais, c'est vrai, mais quand c'est sérieux, c'est sérieux. Quand c'est un truc d'avenir ونقدر زعما نعاونكم ونجيب لكم un super bon plan et نقدر نعاون فيه, bah voilà, je vous donne cette école. C'est une des meilleures écoles sur Alger, كاع en Algérie en fait, et تقدر بزاف تعاونكم. وان شاء الله، ان شاء الله تربحوا عليا، ان شاء الله تربحوا عليا, voilà. Oui, ان شاء الله ينجحوا، ان شاء الله كامل الناس ينجحوا. Mais واحد كي يهضر على حاجه لازم يكون عارف شو يهضر، وما لازمش يمد un faux espoir، وما لازمش يمد de fausses informations, parce que الواحد اللي يسمع des fausses informations هكا وتبان له باللي سهله بزاف، يكونوا عنده les moyens, par exemple عنده هذاك 800 ولا 900 مليون ولا مليار تاع القرايه، يروح يقرا ويتخرج في عام ونص لعامين، ومن بعد طف تقابلوا الحقيقه باللي الخدمه ماشي سهله وماشي هكاك باش يصيب خدمه. C'est pas facile, c'est pas facile واحد ينفستي مليار ومن بعد كات يقعد قاعد. كاين بزاف ناس راهم قاعدين pour différentes raisons، بصح كاين بزاف ناس ما همش خدامين وكاين بزاف ناس ما صابوش خدمه. Donc نتمنى باللي la vidéo هذه اكسبليكات mieux la situation شويه، ونتمنى تكون فادتكم. Sinon هاد الايامات ان شاء الله نعاود نبدا نفيلمي les vidéos ونعاود نوليو في la cadence تاع une vidéo chaque 2 jours باش نكملوا la série تاع القرايه تاع الطيران هذا. سلام. شكرا.